السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ استراحتوا شويه في العطله؟ استراحوا وليداتكم حتى هما. اليوم ان شاء الله البنات هكا غادي نقدم لكم العقده نتاع الكاوكاو اللي تجي بحال تاع اللوز. الا ما كنتيش معلمه البنات هكا ما تفرزوهاش واش تاع اللوز او لا تاع الكاوكاو، تخدم مزيان البنات وما تيبقاش هذيك النكهه المجهده نتاع الكاوكاو. غادي تتبعوا الطريقه ان شاء الله وغادي تنجح معكم. شكرا بزاف بعدا البنات اللي خلاو لي تعليق زوينين في الفيديو اللي من قبل، وشي بنات اللي ما كانوش تحطوا تعليق تيدخلوا تطلوا تهربوا، ولكن هذه المره حطوا تعليق. شكرا لكم بزاف. مرحبا بالبنات الجداد اللي انضافوا على القناه، تنقول لهم مرحبا بكم. والبنات القدام هذوك راه صافي من العائله البنات كي تنقول لكم دائما. هنايا غادي نحتاجو في العقده نتاع كاوكاو اللي بحال اللوز. غادي نحتاج الكيلو نتاع كاوكاو اللي خديتو منقي وغسلته صافي. تيتباع منقي البنات، خديتو وغسلته مزيان، خليته هكا تسقطر. تنغسلو من ديك الغبره اللي تتكون فيه في عند مالي اللي تيبيعوا مستلزمات الحلويات تيكونوا دايرينه هكا على برا، تضرب فيه الغبره. المهم نغسلوه. غادي نحتاجو منه الكيلو. غادي نحتاج هنايا لجوج حامضات. انا البنات حليت الثلاجه ما لقيتش، لقيت غير حامضه. المهم غادي نعطي لكم نتوما الطريقه، وانا غنخدم هنايا بحامضه. نتوما غتاخذوا جوج حامضات صافي. غادي ناخذ طنجره اولا كوكوت اولا اللي متوفر عندكم، وغادي ندير فيها هاد الكاوكاو. غادي نديرو وغادي نضيف عليه البنات الماء، وغادي نقطع. انا كي قلت لكم عندي هنايا غير نص، عندي غير حامضه. غادي ندير نص تاع حامضه ونص غادي نحتفظ به حتى الملبن. نتوما دابا في هاد المرحله هادي غادي ديروا حامضه، وفي المرحله الثانيه غادي ديروا حامضه. كي قلت لكم انا درت نص حامضه هنايا. واحد الحاجه البنات غادي نوضحها بالنسبه للفيديو اللي تحت قبل من تاع حلويات اللوز. انا راه حطيتو البنات، حطيت فيه الطريقه نتاع تزيين حلويات اللوز، وريتكم 3 تشكيلات. اما العقده كي قلت لكم هي والعجين تاع حلويات اللوز راه وريتو لكم البنات في الفيديو اللي قبل من هذا اللي درنا فيه 3 تشكيلات الاولين تاع حلويات اللوز. ما غاديش نبقى نحط لكم دائما العجين على العقده، غادي يجي الفيديو طويل، انما غنحط لكم الرابط اللي بغا يمشي ليه صافي. وقولوا لي اشنو بغيتو. الا بغيتو كل حلقه نديرو عجين وعقده نديروها، ولكن راه بيجي الفيديو طويل وممل بالنسبه للبنات اللي شافوا العقده وشافوا العجين، راه غيجيهم طويل وممل صافي. المهم تنديرو الماء تنغطيوه هكا بالماء، وغادي نردو البنات هكا فوق البوطه. غادي يغلى وغادي نحسب ليه 20 دقيقه. منين يغلى غادي نحسب ليه 20 دقيقه صافي. غادي نردو كي قلت لكم حتى يغلى ونبدا نحسب 20 دقيقه صافي. بدات تتغلى الكوكوت، شفتوا؟ دابا غادي نحسب ليها 20 دقيقه عاد باش غادي ندوزو نكملوا الطريقه نتاعو صافي. هو بعد ما دازت 20 دقيقه البنات غادي ناخذو غادي نصفيه في الصفايه. وراه اصلا راه تيشرب، راه ما تيبقاش فيه الماء بزاف، راه تيشربو صافي. وغادي نغسلو هكا بالماء سخون. هنايا عندي انا الماء سخون، غادي نغسلو واحد الغسيله خفيفه باش تحيد منو هذيك الرغوه. وغادي نردو في الكوكوت، غادي نسقطو. هانتوما شفتو تينزل منو هذاك الماء ابيض. وغادي نردو الكوكوت نتاعي. غادي نضيف عليه دابا البنات الحامضه الاخرى اللي قلت لكم هكا مقطعه رقيقه، وغادي نضيف عليه الماء سخون. غادي نغطيه ثاني بالماء سخون. انا هنايا عندي في الروبين الماء سخون، ما عندكمش الماء سخون غادي تردوه حتى يسخن الماء عاد باش غادي تضيفوا عليه. ها نتوما حتى تنغطيه المره الثانيه بالماء، وغادي نردو بنفس الطريقه يغلى لمده تاع 20 دقيقه. منين يغلى نحسبوا ليه 20 دقيقه البنات عاد باش نطفيو عليه وندوزو باش نكملو ان شاء الله. هاد الكاوكاو هاد العقده هادي غادي نخدم لكم بها الغريبه البنات، الغريبه الملوزه وهي بالعقده نتاع الكاوكاو. تحلفوا عليها حتى بالعقده نتاع اللوز، وغادي نخدم لكم بها بزاف تاع الحليوات
وحتى البريستيجات اللي حطاهم في القناه البنات راه ممكن تاخذوا كاوكاو وديروا ليه نفس الشكل وتخدموهم به بلا ما تاخذوا اللوز غالي. تنعرفوا اللوز غالي، غير كاوكاو بحال ما الحليوات اللي بلا فران هكا تيبغيو اللوز، تتبغيو فيهم المذاق تاع اللوز. كاين اللي ما تيبغيش المذاق كاوكاو، غتاخذوه وغديروا ليه نفس الطريقه، غير هو غيتغير في الخدمه. منين غناخذوا هذا غادي نطحنوه عند المعلم، هذاك لا غادي ندخلوه غادي نحمروه في الفران وغادي نكونوا دهناه بالروح نتاع اللوز وندخلوه نحمروه في الفران ونطحنوه. فهمتوا؟ انما هذا خدمه اخرى نتاع العقده، خدمه اخرى. صافي غادي نردو دابا ونرجعو ان شاء الله بعد 20 دقيقه. صافي هو بعد ما تسلق المره الثانيه لمده 20 دقيقه البنات، خديتو وصفيتو هكا في واحد الشبيكه وحيدت منه هذوك الدوائر نتاع الحامض ودرتو هكا في الطاوه اللي مفرشه بسربيته، وغادي نشرو هكا في الشاجم عندي. غادي نغطيه بواحد الزويف وغادي نحطو يضربوا الغربين النهار كله باش ينشف. الا بغيتو تسرعوا عليه العمليه البنات غادي تشعلوا الفران وغادي تطفيوه وغادي تدخلوا عليه حتى ينشف. تكرروا العمليه حتى شحال من مره حتى ينشف، غير هو ما تنشفوش بزاف البنات حيت الكاوكاو ماشي بحال اللوز، ما تيطلقش تيدان بحال اللوز، ما تنشفوش بزاف كاع. صافي غادي نشرو انا البنات حتى ينشف وغادي نوريه لكم بعد ما نشف. صافي هو بعد ما خليت كاوكاو تقريبا 4 سوايع في الشرجم هكا، ها هو نشف البنات. غادي ناخذو دابا هنايا عندي كيلو، غادي نضيف عليه نص كيلو تاع السكر سنيده، غادي نجمعو في شي بلاستيكه وغادي نديها انا للمعلم البنات هكا نطحنو. المعلم حسن البنات تيجي كاوكاو معلك ولا حتى اللوز الصراحه، حسن ما تبقاو تطحنوه في الدار وما تطحنوش بشي ثمن غالي، تيطحن الكيلو ب3 دراهم، راه مزيانه بزاف. صافي غادي نجمعوه وغادي نديه نطحنو ونرجع معكم باش نكملوا الخدمه تاعتو. عاد تبدا الخدمه تاعتو الصراحه. صافي البنات هو بعد ما خديت كاوكاو وطحنتو كي قلت لكم عند المعلم، شفتو عند المعلم تيجي معلك من الافضل البنات هكا طحنو عند المعلم. ضفت عليه هنايا قريصه تاع الملحه، ها هي ضفت عليه شويه نتاع المسكه الحره اللي دقيتها، غادي نضيف عليه واحد نص معلقه هكا عامره تاع النكهه نتاع اللوز. النكهه البنات ها هي، شفتوا راه تتبع القياس اللي بغيتو، تعطي لكم 5 دراهم للفوق. وغادي نضيف عليه روح اللوز ها هي تتباع في هاد القريعات هادو. غادي نضيف عليه هكا واحد المعلقه صغيره عامره. بالنسبه لهاد النكهه نتاع اللوز نتوما تخدموا نتوما تذوقوا، الا باقي خاصه تزيدوا. هنايا غادي نضيف 2 معالق كبار نتاع ما زهر يكون من نوعيه جيده، ما نزيدوش على 2 المعالق البنات حيت ما زهر تينفخ لينا العقده فاش تكون تطيب، تيخسر لينا الحلوه تاعنا تتنفخ ما تبقاش واخده ديك الفورمه اللي درناها فيها. غادي نضيف هنايا 2 معالق نتاع الجليكوز عامرين كبار باش تيعلكوا ليا هاد العقده نتاع كاوكاو نتاعي اولا حتى العقده نتاع اللوز. بالنسبه للجليكوز راه مزيانه البنات في العقدات. صافي وغادي نبدا نخدم هاد العقده نتاعي مزيان حتى يدخلوا جميع هاد المكونات هادو. الا باغي خاصها هكا البنات تعلك غادي نبقى نضيف ليها هنايا في الماء. و2 معالق الزبده البنات ما حطيتهمش، غادي نعاود نضيفهم. غادي نخدم مزيان، غادي نضيف هنايا 3 المعالق كبار تاع الزبده البنات وغادي نبدا نخدم في العقده نتاعي حتى تشرب ليا هاد المكونات هادو. وكي قلت لكم تنضيفوا رشيشات نتاع الماء حنا تنخدموا في هاد العقده باش تخدم لينا مزيان وتتجي معلكه في الحلويات نتاع هذوك الاشكال نتاع اللوز، تتجي معلكه البنات وما تفرزوش بيناتها وبين العقده نتاع اللوز. صافي غادي نخدمها وغادي ندوق الا خاصها النكهه نتاع اللوز غادي نضيفها.
غير ما تكثروش روح اللوز البنات باش ما يجيكمش هكا مار. وما زهر خاصو يكون من نوعيه جيده. هانتوما البنات تنبقى نضيف الماء ولا تنخدم حتى تتعلق هاد العقده هادي مزيان. تنعطيوها الخدمه مزيان هكا باش تعلق لينا. انا راه هزات ليا تقريبا واحد الكاس تاع الماء صغير هو اللي هزات ليا. هانتوما صافي. وكي قلت لكم ان شاء الله غنخدم لكم بها غريبات وغادي نخدموا بها حلويات هكا اللي تيحتاجوا العقده نتاع اللوز. غادي نخدموا بهاد العقده نتاع الكاوكاو. صافي هي العقده تاع الكاوكاو البنات بعد ما تتوجد تنحصلوا على هاد الشكل هذا. خديتها انا وقسمتها في بلاستيكات هكا القياس اللي بغيت ودخلتها للمجمد. هانتوما تشوفوا كيف تجي العقده. تجي على هاد الشكل هذا تجي معلكه وزوينه البنات. دابا غادي نخدموا بها واحد الشكل باش ما يجيش هكا الفيديو خاوي ندير لكم فيه فقط العقده. فكرت انا نخدم لكم بها هكا البنات واحد الشكل. غادي ندوزو ليه دابا. صافي تناخذوا العقده تاعتنا البنات وتنديروها كويرات بهذا الحجم هذا، الحجم اللي بغيتو نتوما. المهم تكون قد هذا الطبع هذا نتاع المعمول. هذا هو باش غادي نخدموها البنات. صافي خديت العجين وطلقتو هكا. الا كنتو بغيتو تخدموا الخدمه كثيره غادي ديروا لها بحال هذا الشكل هذا تجي ساهله البنات. تناخذوا الكره تاعتنا وتنغلفوها بهذا الشكل هذا بالعجين هكا. تنحيدوا هذا الزائد هذا. صافي تنديروا شي بلاستيكه باش نعاودوا نخدموا به وتنحاولوا نسدوا هكا هذاك اللي تحت البنات باش تجينا الكره متساويه. بنفس الشكل تنديروا الكرات كاملين بنفس الطريقه هكا باش تيجونا ساهلين كي قلت لكم. صافي على هذا الشكل هذا. العجين راه حطيتو لكم في حلويات اللوز اللي كنت حطيت الاول. البلاطو اللي كنا حطينا فيه 3 الاشكال راه فيه الطريقه نتاع هذا العجين هذا وفيه الطريقه نتاع العقده نتاع اللوز اللي ما باش يخدم بهذه العقده نتاع الكاوكاو. صافي هنا يا اما تناخذ النشا يا اما تناخذ الطحين وتندير شويه هكا في الطبع نتاع المعمول باش ما تلصقش ليا الحلوه نتاعي. صافي وتنحطها وتنضغط بهذا الشكل هذا باش تاخذ ليا الشكل نتاع المعمول. صافي على هذا الشكل هذا غادي نحاول نضغط على هاد الجنيبات هادو باش تجيني الحليوه مزيانه البنات. صافي تنضرب وتتخرج على هذا الشكل هذا. صافي تناخذوهم البنات تنستفوهم في واحد اللاطه تنخليوهم اما يباتوا او لا يبلوا حتى ينشفوا مزيان. تناخذوا واحد المفتاحه اللي تكون هكا متخصصه غير الحلويات وتنثقبوهم هنايا من التحت قبل ما ندخلوهم للفران. صافي وتندخلوهم للفران تنشعلوا عليهم الفران يكون بارد على عافيه مهيله وتنبقاو مقابلينهم حتى تتبوا. ما تنغيروش لهم اللون نتاعهم. الفران ما خصهاش العافيه تكون مجهده عليهم باش ما يبوقوش لكم البنات وتبوق لكم هكا العجينه. صافي البنات هي الحلوه بعد ما قلت لكم تنشدوها تنثقبوها مزيان من التحت بنفتحها وتندخلوها للفران حتى تطيب. صافي ما نغيروش لها اللون تاعها ما نخليوهاش البنات هكا تحمر باش ما ينشفش هذاك الكاوكاو. اصلا هذيك العقده المهم ما تنشفش هي تاع اللوز هي تاع الكاوكاو. بالنسبه لفاش تنخرجوها تندهنوها مباشره وهي سخونه بالناباج وتندخلها للفران باش تيثبت عليها هذاك الناباج ما تبقاش هكا تلصق لينا. هنايا خديت واحد الحشوه باش عمرتها. انا عمرتهم قبل فقط غادي نوريكم البنات وهكا باش ما يجيش الفيديو طويل. هادشي راه حاطاه في فيديوهات قبل حتى الطريقه بالتفصيل. المهم هنايا درت شويه تاع الاناناس مقطع رقيق درت شويه نتاع الكركاع مقطع رقيق شويه نتاع اللوز ايفيلي درت شويه نتاع الكيوي مقطع رقيق او اللي ما عندكمش الكيوي ممكن ديروا غير الفواكه المعسله. صافي وتنعمروا هذيك الحفيره بهذا الشكل هذا. كنديروا شويه الكركاع شويه الكيوي شويه تاع الاناناس وغادي نرش بعقيقه البنات. غادي نرش بالعقيق. رجعوا شوفوا الفيديوهات السابقه اللي حطيت فيهم هكا اشكال البنات راه حاطه اشكال كثيره. رجعوا هكا باش تاخذوا افكار. المهم تنرش بهذا العقيق الرقيق من الفوق باش تعطيني واحد المنظر زوين للحلوه نتاعي. صافي هذا هو الشكل النهائي البنات تاع الشكيلات اللي حضرنا اليوم. تيجيو على هذا الشكل هذا تيجيو رائعين البنات. تنتمنى هكا تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم وتشكلوا بهم شكيلات نتاع اللوز هكا اللي تنوعوا بهم البلاطو تاعكم. ما تنساوش البنات الا عجبتكم الحلقه نتاع اليوم ديروا بارطاجي الفيديو
ولايك، واللي ما مشتركش يشترك في القناه، وبالصحه والراحه.